بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي على خير بقى حل امتحان أكتوبر USA 2019. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي على خير. تمام. Okay. Number 1. What is the solution of the equation 2x plus 3 equal A? 7. أول حاجة بنودي إيه؟ نسولف عادي جدا سهلة. النمبر الناحية التانية يبقى 2x equal 7 minus 3. تمام. يبقى إيه؟ الله ينور عليك. يبقى 2x equal 4. يبقى نعمل over 2 over 2. يبقى الإكس بكام؟ ب 2 زي ما أنتوا قايلين سي. واضحة وإيه ما فيهاش أي. تمام؟ تمام. يبقى ودينا 3 الناحية التانية وعملنا ديفايد إيه؟ بقت 4 وعملنا ديفايد 2. تمام. كويس أوي. نمبر 1 أوكي. نخش نمبر 2. نمبر 2 هنا في غلطة بس في التشويسز هنصلحها واحنا بنحل. اما نيجي نعمل ايه؟ ديستريبيوشن هتبقى ايه؟ 2x باور ايه؟ 2x باور 3 تايمز 3. يبقى بعمل اد للايه؟ للاكسبوننت يبقى 2x باور 6. المفروض الوحيده اللي فيها 2x باور 6 اللي هي سي. ماشي، اختار على طول. بس ايه، هنصححها بس عشان هي إيه هنا في الانسر بتاعي او التشويس بتاعي مش مظبوط هنا في النسخه اللي معانا. وقلت ايه؟ نعملها مع بعض. هتبقى ايه؟ 4x باور ايه؟ سامعني كويس يا جماعه؟ انا كنت بنظبط بس النت. ايوه تمام، انا كده ظبطته كويس الحمد لله. اوكي، هنشوف بقى ايه مع بعض نكمل. ماشي. اوكي طيب. هنا هو بقى قلنا ايه؟ نعمل ديستريبيوشن 2x باور 6. خلاص الانسر يبقى اي سي. بس نكمل بس عشان نظبط الايه التشويس بتاعنا. لان التشويس ديت ايه، النسخه اللي معانا مش ايه، التشويسز مش مظبوطه شويه في السؤال ده. هيبقى 2 تايمز 2 تبقى 4. اكس باور كام؟ 4. تمام. بعد كده هناخد ايه؟ 3x ملتبلاي اكس كيوب. يبقى تبقى 3x باور كام؟ 4. تمام كده. وبعد كده ليه؟ لان أنا بعمل اد للباور 1 و 3 تبقى 4. طيب 1 بلس يعني 3. طيب هنا هنعمل 3x تايمز 2x تبقى كام؟ 6x سكوير. طيب اللي ظهر هنا هنلاقي فيه ترمين نفس الباور ذا سيم باور اللي هو x باور 4 x باور 4. هيبقى 2x باور 6 بلس 7 x باور 4 بلس 6 x باور 2. تمام. يبقى هنا ايه؟ هنعمل بس ايه؟ هنصلح فيها شويه. اللي هي هنخليها دي ايه؟ ايوه، هنخليها ديت بوزيتيف 6x. وهنا ايه؟ بوزيتيف ايه؟ 7. بوزيتيف 7x باور 4. يبقى الانسر بتاعنا ايه؟ سي. النسخه بس ايه؟ دي هنلاقي اللي معانا مش ايه. احنا عندنا دلوقتي مفيش اي نيجاتيف فيها. محمد، انت شايف اي نيجاتيف فيها؟ يعني ده بوزيتيف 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 كله بوزيتيف. ازاي هيجي منين النيجاتيف؟ ماشي. يبقى ايه؟ المفروض بس اكس باور ايه، 7x باور 4 و6x باور 2. اوكي. ما من اول واحده، هي 2x باور 6 2 و x 2x باور 3 ملتبلاي x باور 3. 2x باور 3 ملتبلاي x باور 3 يبقى 2x باور 6. خلصت. ما بنكملش الباقي. يبقى لان الوحيده اللي فيها 2x باور 6 هي ايه؟ سي. فهمنا؟ انا بقول بس كتبت ده عشان نصلح ايه الحاجه بس يعني في النسخه دي. تمام. دي النسخه اللي معانا كلنا. انا اقصد انا احل منها اساس ايه، لو في اي حاجه تبقى تمام بنحلها سوا وايه، نعدلها. طيب نخش نمبر ايه؟
3 ماشي. واضحة يا جماعة ولا إيه، ولا في مشكلة لغاية دلوقتي كمان؟ تمام صح؟ تمام. نكمل. ماشي. في نمبر 3 يعني هو بيقول لي the graph y equal f of x is shown in the xy plane. What is the value of f of 0؟ طيب f of 0 يعني كام؟ المفروض عند الزيرو اللي هي ايه الواي اكسس، عند هنا الاورجن، انزل واشوف اعمل ايه انترسبت مع الواي اكسس فين؟ عند النيجاتيف ايه 8 اهي. يبقى ديت، يبقى البوينت دي، يبقى ايه f of 0 equal نيجاتيف 8. يبقى الانسر بتاعي ايه هو ايه؟ ايه. واضح ولا مش واضح؟ تمام. واضح، ما فيش اي حاجه. عند الزيرو بنزل نيجاتيف 8. تمام. ليه؟ ليه دلوقتي هو عاوز f of 0. f of 0 f of 0 عند الزيرو بشوف الكيرف عمل ايه انترسكت مع عند اللاين 0 ده فين؟ عند النيجاتيف 8، عند y equal نيجاتيف 8. ماشي. بس فنيجاتيف 8 عندي اللي هي دي. فهمنا؟ تمام. طيب. دي نمبر 3. اوكي خلاص كده نسيب ده. ماشي. ايه نسيب سوري. ماشي. نمبر 1. نخش بقى نمبر 2. بس ده كده. اوكي. نمبر 2. بيتش ايوه. نمبر 4. تمام. The city transit bus line charges $2 for an adult. يبقى ايه $2 for an adult. يبقى 2A. الادلت ده اسمها ايه؟ يبقى 2A. and يعني plus $1 for child C. يبقى 1C. يبقى 2A plus 1C. to ride ماشي to ride ايه one way during a certain 4-hour shift. أثناء ال 4-hour shift بيقول لي bus driver collect 1171. طيب يبقى التوتال بتاعه 1000 اللي هي بتاع الايه الكوست بتاعته ديت 1171 from 617 riders. يبقى ايه؟ يبقى هم عدد الرايدرز الادلت والتشايلد مع بعض النمبر بتاعهم 617. تمام. خلاص كده احنا ترجمنا كل حاجه. Which of the following systems of the equation could be used to determine the number of adults rides A and the number of child riders C during the A this 4-hour shift. يبقى الوحيدة إيه؟ دي. يبقى أنا كده إيه؟ تاني أنا عملت $2 لكل adult. يبقى 2A and يعني plus $1 for a child. يبقى 1C. المفروض اللي هي الكوست بتاعي هتطلع 1171. طيب وهم مع بعض الرايدرز كلهم عددهم 617 يعني adults والتشايلد الصم بتاعهم الاثنين يديني 617. بس يبقى الصم بتاعهم 617. يبقى الانسر ايه؟ دي. تمام ولا مش تمام؟ واضح يا جماعه؟ لو حد عنده حاجه يقول. اسئله؟ لا تمام. طيب نخش على نمبر ايه 5. طيب نمبر 5 بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي in the xy plane above a dilation with center O and scales factor 3
transforms triangle ABC to triangle DEF. Which of the following is not true. دلوقتي يعني ايه احنا شايفين كده ده بيتنقل بس ايه على ايه على 3 فاكتور 3 سكيل فاكتور 3 يعني ايه يعني ماجنيفاير بيكبر 3 تايمز 3 مرات. طيب ما دام بيكبر 3 مرات يعني انا كده اكني اللي هي المثال اللي انا بديها لكم اللي هي ببقى واقف وقصادي مرايه بس بتكبرني 3 مرات يا ده بقيت ضخم جدا. طيب يبقى السايد هو اللي بايه؟ هو اللي بيكبر بريشيو معين. السايد هو اللي بيكبر بايه؟ بنمبر او بايه اللي هي 3. ماشي؟ ده ايه؟ يبقى السايد بيكبر بايه؟ بثلاث ايه؟ ب 3. لكن الايه؟ الانجل هي نفس الانجل ما تتغيرش. يعني الانجل ايه؟ هي نفسها الانجل دي، والانجل بي هي نفسها الانجل اي، والانجل سي هي نفسها الانجل اف. تمام؟ يبقى الانجل ما اتغيرتش، لكن اللي اتغير ايه؟ الايه؟ السايد، الحجم بتاعه كبير 3 مرات. تمام. يبقى هنا هو نبتدي نشوف بيقول لي which of the following is not true. مش true. perimeter of triangle. The perimeter of the triangle DEF DEF is 3 times the perimeter of triangle ABC. صح. الكلام ده صح. ليه؟ ما هو ده الصم بتاع all sides. ايه يعني ايه بريمتر؟ يعني الصم بتاع كل السايد. الصم بتاع كل السايد بتاع ده قده 3 مرات 3 تايمز البريمتر بتاع ترينجل اي بي سي. يعني اكبر منه 3 مرات او ايكوال 3 منه. تمام. يبقى ده صح. امال ايه؟ انا عاوز الحاجه الغلط اللي هي not true. The measure of angle E the measure of angle E is 3 times the measure of angle B. هل ده صح؟ الميجر اوف انجل اي 3 تايمز ميجر اوف انجل بي؟ لا، الانجل هي نفس الانجل سيم انجل، لان هي بيكبر 3 مرات بس السايد هو اللي بيكبر، لكن الانجل ذا سيم. ماشي؟ تمام كده يا جماعه؟ تمام. هنبتدي بعد كده هنا اهو نمبر ايه سي. the length of AB is 1 over 3 the length of DE. تعالوا نشوف ال AB. AB 1 over 3 من ال DE. صح كده؟ تمام. ال AB 1 over 3 من ال DE. تمام صح. ماشي. ليه؟ لأن ده كبر 3 مرات يبقى ده تلت 1 over 3 منه. طيب angle A is congruent to angle D. angle A equal angle D. congruent يعني قدها equal. طيب angle A equal angle D صح. يبقى ايه؟ يبقى الغلط ايه؟ يبقى دي ايه؟ ماشي يبقى دي صح. يبقى الوحيدة اللي غلط ايه بقى؟ ها ودي صح. هم. الوحيدة اللي غلط ايه؟ هي B. يبقى التشويس بتاعنا هو which is not true. يبقى الانسر B. ماشي. الناس يعني في حد كاتب مومو يعني ألف شكر على الكلام دوت. ربنا يبارك لكم ويوفقكم إن شاء الله على خير. يعني أنا بحاول كنت أعمل حاجة كويسة وتفيدكم وربنا يوفقكم يا رب. يعني أنا بس اللي طالبه منكم تدعوا لي مش أكتر والله. الدعوة تدعوا لي بس. ماشي وربنا يوفقكم يا رب إن شاء الله في الامتحانات على خير وبسكور عالي وتطمنونا إن شاء الله. ماشي. نكمل كده فاهمين دي ولا لأ؟ نمبر 5B. 5B أوكي ولا لأ؟ فهمنا إيه السؤال ولا لأ؟ نوت ترو ليه؟ عشان هي إيه؟ عشان الأنجل دي قدها 3 مرات وده استحالة. الأنجل هي نفس الأنجل. أوكي كله فاهم ولا لأ؟ هم. أوكي يا جماعة؟ نخش على اللي بعديه. حد يرد؟ هم. تمام. تمام. ماشي نمبر 5 أوكي. بس يا رب تكون بجد الحصص اللي فاتت اللي اتفرج عليها استفاد كويس قوي وربنا يوفقكم يا رب، لأن بجد الحاجات ديت أنا بحاول يعني أعملها كمان مناسبة لجريد 10. يعني هتلاقيني بشرح بالإيه؟ ماشي بتفاصيل شوية عشان حتى اللي معانا لسه
بيبتدوا يعني يحاولوا يفهموا معانا ايه اللي بيحصل. يلا يا رب ان شاء الله يوفقكم كلكم. طيب ان شاء الله مفيش اي حاجه والله. ربنا يكرم. ده خلاص كده نمبر 5. نخش على ايه؟ ماشي. ثانية نعمل دي بس. برضه. ماشي. 6 كبيرة شوية. ماشي. هنا هو بقى نمبر 6. In the XY plane, the Y coordinate of the Y intersect. يعني احنا عاوزين نعرف Y. احنا قلنا قبل كده الكلام ده في الحصص اللي فاتت، يعني ايه كلمة Y intersect؟ Y intersect يعني ايه؟ يعني الاكس بكام؟ بزيرو. طب لو قال لي X intercept، ها، يبقى الواي بكام؟ يبقى الواي بزيرو. تمام. تمام كده كويس. يبقى حسب هو بيقول لي، هو قال لي واي انترسبت يبقى الاكس بزيرو، قال لي اكس انترسبت يبقى الواي بزيرو. طيب الاكس بزيرو حلو. ابتدي بقى ايه، ابص هنا في الاكس. فين الاكس؟ ما هي اف اوف اكس، يعني الاكس دي بزيرو، يبقى الوحيده اللي فيها دي ايه؟ ايه صح؟ y coordinate of the y intercept of the graph of function f is c, which of the following must be equal to c. طيب كل اللعبه كلها ان هي y intercept يعني x بزيرو، فالاف اوف x الاكس هشيلها واحط بدلها زيرو، ريبليس الاكس بزيرو، يبقى هنا ايه؟ اف اوف زيرو. بس يبقى الانسر ايه؟ ها، فاهمين ولا مش قوي؟ تمام؟ تمام كويس. ماشي نخش على اللي بعدين. ماشي نمبر ايه؟ 7. ماشي. ماشي. بيقول لي ايه بقى؟ the length of rectangle tile is 4 times the width of the tile. يبقى اللينس ماشي is، اتفقنا is يعني ايه؟ يعني equal 4 times يعني 4 multiply. ماشي. 4 multiply ايه؟ الويدث. يبقى تاني، يبقى the length of rectangle اللينس L is يعني equal 4 4 اهي times يعني multiply the width of the tile اهي الدبل. ماشي تمام. ها كده واصل الصوت ولا لا؟ وصل الصوت يا جماعة؟ تمام. ماشي. يبقى في حاجة عندك بس اللي بيقول الصوت مش واصل. تمام. تمام اوكي. نكمل. if the area of the tile. طيب ما الاريا دي عبارة عن ايه؟ rectangle. طيب rectangle الاريا عبارة عن ايه بتاعت الريكتانجلر؟ length times width. if the area of the tile is 144 يبقى الاريا تحت الايه واكتب 144 equal اللينس لسه جايبه بكام؟ 4 دبل. طيب ملتبلاي الويتس بدبل. اه يبقى ايه؟ دي هنعمل اوفر كام؟ انا عاوز هو عاوز ايه؟ طب وات از ذا ويتس اوف ذا تايل ان انشز؟ هو عاوز الويتس. طب هنعمل اوفر 4 اوفر 4. يبقى كده ايه؟ ال 4 كانسل ال 4، هتبقى دبليو سكوير دبليو تايمز دبليو دبليو باور 2 ايكوال دبليو باور 2 ايكوال كام؟ 144 اوفر 4. طب ده هعملها ازاي؟ ديفيجن. طيب هنعمل ايه؟ طيب خلاص مفيش مشكله. ممكن اعملها نعملها على حبه ستيب باي ستيب. ممكن اعملها اوفر 2 عشان ما نلخبطش نفسنا. هتبقى 14 اوفر 2 بكام؟ ها ب 7. 4 اوفر 2 ب 2. يبقى 14 خدت دول 1 ما تنفعش اوفر 2 فيبقى 14 اوفر 2 ب 7. 4 اوفر 2 ب 2. 4 اوفر 2 الثانيه في الدينومينيتور هتبقى بايه؟ ب 2. طيب عندي دلوقتي 72 اوفر 2. هنقعد نقول طب وانا مش عارف دي. طيب ماشي، ما هقول لك حاجه. تخيل انت معاك مثلا 72 باوندز ماشي، او 72 ريال او 72 دينار على حسب العمله اللي معاك. ماشي نقول 70 يبقى ايه الهاف بتاعهم كام؟ هاف ال 70 35. طيب وهاف ال 2 1 يبقى 36.
تمام، عشان الناس ايه اللي في الحسابات لسه شويه. يبقى دبليو سكوير 36، يبقى الدبليو بس بكام؟ هو عاوز الدبليو، يبقى هاخد الروت هنا والروت هنا، يبقى ايه روت 36 تطلع بكام؟ 6 باي 6 تبقى ايه؟ تمام ولا لا؟ هم. لو مش عارفين او في حاجه مش واضحه اعيدها تاني. تمام، كله حلو، حلو قوي. 7 خلاص، نخش ايه 8. بس دي الناحيه التانيه. ماشي، نيجي بقى نمبر ايه 8. Which of the following is the graph of y minus 5x equal negative 6؟ طيب y minus 5x، طب ما انا هنقل بس عشان انا عندي الرول y equal mx plus b. طب دي خلاص ودي النيجاتيف 5 الناحيه الثانيه other side، يبقى النيجاتيف 5 تروح للاذر سايد بكام؟ بوزيتيف 5x، نيجاتيف تروح ناحيتها بوزيتيف 5. ماشي. ايوه احنا شغالين اهو بنحل في الاكزام بتاع اكتوبر انترناشونال 2019. تمام، ربنا يقدرنا ان شاء الله على خير. ماينس 6، تمام كده. ايوه هنوديها دي. طيب يبقى ده بوزيتيف سلوب عندي، ده السلوب، السلوب عندي ايه بوزيتيف. خليها بس ايه عشان كده غطيت على الفايل اهي. ده هتبقى ايه بوزيتيف، بوزيتيف سلوب. يبقى اشوف دي ايه الاولانيه دي ايه؟ دي نيجاتيف، نيجاتيف سلوب، نيجاتيف سلوب عشان جاي كده، يبقى ما تنفعش. بوزيتيف سلوب طالع كده اهو، طالع كده عامل علامه الترو. ماشي، احنا بنحل فيه حسب ايه ربنا كرم وقدرنا نخلص يا جماعه اللي بيسال. قدرنا نخلص الاكزام ده في السيشن ده خير وبركه، ما لحقناش هنكمله بكره، فانا مش عارف حسب ايه، حسب الاسئله اللي انتوا بتسالوها لي كل شويه. طب انا ماشي بالراحه معاكم اهو. يبقى ده بوزيتيف سلوب. ماشي. طيب بوزيتيف سلوب، تمام، اللي انا عامل علامه الترو، بنسميها حتى علامه نايك. ماشي. طيب ده هتبقى ايه نيجاتيف ايه سلوب، مظبوط، نيجاتيف ليكت. طيب نيجاتيف سلوب، نكمل. ده بوزيتيف سلوب، بوزيتيف، ماشي، بوزيتيف ايه سلوب. تمام، يبقى الانسر بتاعي لا اما هتبقى بي او دي. ماشي، يبقى بي او دي. ليه؟ ايه خلاص نيجاتيف سلوب كنسلتها، وايه وسي نيجاتيف سلوب كنسلتها، يبقى الانسر بتاعي لا اما ايه بي، لا اما ايه، لا اما دي. طيب هعمل ايه بقى عشان اعرف هل هي ايه، هل هي بي ولا دي؟ هبتدي بقى اشوف حاجه تانية. الواي انترسبت عندي نيجاتيف 6. ماشي. طيب هنا هوت دي واصله لغايه نيجاتيف 10، يبقى نيجاتيف 2 نيجاتيف 4 نيجاتيف 6 نيجاتيف 2 نيجاتيف 4 نيجاتيف 6، دي نيجاتيف 6. اه طب ما دي نيجاتيف 6 بي. طب تعالى دي نيجاتيف 2 نيجاتيف 4 نيجاتيف 6، الله لا، ده هي دي نيجاتيف 6 هنا ونيجاتيف 6 هنا في بي برضه، الاثنين نيجاتيف 6. طيب ايه تاني؟ طيب هم مضطرين بقى ناخد ايه بوينتس اللي هي انا عندي واي ب 5 اكس ماينس 6 اهي، واي ب 5 اكس ماينس 6 عندي بوينت هو حاططها لي اهي. هنا بيمشي 2 عشان يوصل لل 10 2، يعني هنا 2 4 لغايه 6 8 10. طيب 2 هيطلع فوق هيبقى ايه 4، يبقى عند اكس ب 2 واي ب 4. عند اكس ب 2 نشوف هل الكلام ده صح ولا لا. عند اكس ب 2 واي ب 4، هل الكلام ده صح ولا لا؟ اكس 2 يبقى 2 تايمز 5 يبقى 10، 10 ماينس 6، 10 ماينس 6 تبقى 4 اهي. اما الاكس 2 اللي هو 4، 5 تايمز 2 ماينس 6، ده الكلام ده صح، يبقى بي صح. مش هكمل بقى دي. طب عاوزين تكملوا دي نتاكد، بس هي كده كده خلاص ما طلعت صح ترو، هو عمره ما هيديك 2 ترو، هيديني واحده بس. فانا ايه، فانا عند الاكس 2 الواي تطلع بايه ب 4،
فخلاص ادي اكس 2 يبقى 2 تايمز 5 10 ماينس 6 تبقى 4 فعلا 4. طيب نفترض انا ايه، لا عاوز اعرف اتاكد. طب ماشي ماشي، عاوز تتاكد تاني من دي ماشي. انا عندي y ب 5x ماينس 6 اهي، y ب 5x ماينس 6 اتاكد من دي. هنا 2 هنا 4 4 هطلع 2 4 يعني 4 4 يبقى لما الاكس ب 4 الواي ب 4. ايوه رايز اوفر ران تمام صح ماشي تمام. حد ممكن يقول لي ايه رايز اوفر ران؟ تمام دي كلام صح جدا ماشي. هنا هو اكس ب 4 واي ب 4 خلاص يبقى هنا هتبقى ايه 5 تايمز ايه 4 ماينس 6 عمرها ما تبقى 20 ماينس 6 عمرها ما تطلع ايه 4 يبقى ده غلط صح. يبقى الانسر صح ايه بي. تمام يا جماعه فاهمين ولا مش فاهمين؟ هم. اوكي خلاص تمام. نخش على اللي بعدين. نمبر 3. نمبر 9 ماشي. طيب نمبر 9 بقى يقول لي the table shown gives some values of x and the corresponding values of a of x تمام. where f is a linear ايه دي اللي هي linear ايه function تمام. فلما دام linear function يبقى انا كده لازم ايه اعمل الايكويشن اللي هي y equal mx plus b. طب تمام نعمل بقى الام ازاي؟ difference y over difference x. يبقى الام عندي هيقل لي لينير يبقى انا كده هاخد ايه 4 دي هنسميها y2 ودي y1 ودي x2 ودي x1 تبقى difference y over difference x تبقى 4 minus 4 over ماشي تمام تمام over كام بقى 2 minus 1 هتبقى ايه 6 over ايه 3 تبقى تطلع بكام ب 2. طب كده خلاص يبقى انا جبت كده الايه y equal 2x plus b. انا محتاج اجيب ايه هو عاوز ايه بقى if نكمل بس if y equal f of x is graphed in the xy plane what is the y coordinate of the y intercept. الواي انترسبت يعني الاكس بزيرو قايلين واي انترسبت يعني الاكس بزيرو تمام. الواي كوردينيت يعني هو عاوز البي عاوز البي بكام. الواي كوردينيت اوف واي انترسبت يعني البي بكام. طيب ماشي ناخد البوينت الثانيه اللي هي مثلا اي بوينت 2 4 انا عندي في التيبل نيجاتيف 1 ونيجاتيف 2 او 2 4 تمام. هبتدي بقى ايه ماشي الاكس ب 2 والواي ب 4 يبقى 4 ايكوال 2 ملتبلاي 2 بلس بي. لا ده 4 وده 4 يبقى البي بكام؟ بزيرو تمام. يبقى الانسر ايه؟ سي. وهو ده اللي هي ايه؟ ده اسمه الواي انترسكت ماشي. والواي انترسبت الاكس بزيرو هو عاوز الواي كوردينيت اللي هي البي اللي هي ايه تطلع بزيرو. واضح تمام يا جماعه. لو حد مش فاهم يقول. تمام كله ايه تمام. طيب كده في حاجه تحت لا ماشي نمبر 10 بقى. نشوف بقى نمبر ايه 10 ماشي. بيقول لي ايه في نمبر 10 بقى ماشي. بيقول لي the equation above can be used to estimate ايه the body surface area
A in سكوير سنتيمتر. يبقى ال A ده سكوير ايه؟ سنتيمتر. ماشي، يبقى دي سكوير سنتيمتر. of a child with mass M in grams. والM دي mass بالجرام. تمام. بيقول لي ايه بقى؟ where 3000 less than or equal M less than or equal ايه؟ 38,000. تمام. which of the following statements is consistent with the equation؟ طيب، لازم بقى نفهم كل حاجة فيها عشان لما نيجي نبص نبقى فاهمين. أول حاجة نفهم إيه النمبر ده 1321 ده إيه؟ ده الستارت بتاعتي اللي هو سنتيمتر سكوير، اللي اسمه ستارت. ساعات يقول لي initial، ساعات يقول لي إيه؟ or initial، ساعات يقول لي حاجة تانية beginning or beginning. كل دي إيه؟ الحاجة البداية. ماشي؟ تمام. حلو قوي. يبقى الستارت او الانيشال او البيجيننج او بتاع زي الاريا بالظبط، سنتيمتر ايه سكوير. طيب، طب ده جرام، عرفنا ان ده جرام. ده ايه النمبر ده؟ ده المفروض تطلع زيها سنتيمتر سكوير. طب ما في جرام جنبه، يبقى سنتيمتر سكوير بير جرام. بير جرام يعني ايه؟ ديفايد جرام، عشان الجرام يكنسل الجرام تبقى سنتيمتر سكوير. طيب، دي حاجه. الحاجه الثانيه اللي نفهمها، انا بحاول افهم كل الحاجات اللي فيه. تاني حاجة بنفهمها، خلاص احنا فهمنا ان النمبر ده يعني الستارت او الانيشال. كل انكريز ام دي بتزيد، عمر ما الام هتديك فاليو بالنيجاتيف، يعني الام دي 1 2 3 4 وهكذا. يبقى كل ما الام انكريز، كل اما الاي هيحصل لها ايه؟ هتبقى هنبص بقى ايه النمبر اللي جنب الام ده، بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ اه بوزيتيف، يبقى ده في انكريز. ماشي. طب انكريز ايه؟ نفس النمبر ده. كل ما الاي انكريز نفس النمبر ده، يبقى كل ما الام انكريز يعني الام عماله تزيد، الاي هتزيد بنفس الرقم ده 0.3443. اما هتقولي لي ده ما ده الستارت او الانيشال او البيجيننج، مالناش دخل بيه خلاص، دي البدايه اللي هي الاي، الرقم ده البدايه. فهنا ايه الزياده بقى اللي هتحصل ايه؟ كل ما الام ازودها 1 2 3 4 5 وهكذا، كل ما الاي هتزيد بالرقم ده 0.3443. طيب، يبقى نبتدي نشوف بقى الكلام ده ايه موجود في ايه في الكلام هنا في هنا في الايه في التشويس بتاعتنا. for each increase of 1 gram in m in mass، كل ما ازود 1 جرام in mass ايه increase by approximately الرقم ده. هو نفس الكلام اللي بقوله 0.3433 سكوير سنتيمتر. ماشي. ايه هتزيد ايه بنفس الايه المعدل. تمام. طب تعالى نشوف التاني، جايز يكون انا بقول اي حاجه. ايوه، يبقى الانسر تمام. طيب، نفترض مثلا هنا نشوف التاني for each increase of، كل ما ازود 0.3433 جرام. هو اولا 3433 جرام ده مش هو ده سنتيمتر سكوير بير جرام. ماشي، يبقى ده غلط، يبقى اليونت دي مش مظبوطه. ماشي، الماس. ماشي، واضح الكلام. يبقى ايه اليونت مش مظبوطه. ايه increase approximately 1 سكوير سنتيمتر. لا طبعا. ماشي. for each increase 1 جرام in mass، كل ما ازود الام 1 جرام. طيب، E increase by approximately 1321 سكوير سنتيمتر. لا، دي الستارت بتاعتي، البدايه اللي هي الايه اللي انا هبتدي بيها. ماشي، الاريا بعد كده الاريا عماله بايه؟ بتزيد. ماشي، السيرفيس اريا بتزيد بالمعدل ده، بالريت ده، اللي هو ايه؟ الام ملتبلاي النمبر ده. فالام ده كل ما ايه احطه زياده، كل ما الرقم ده إيه؟ كل ما الايه هتزيد بالرقم ده 0.3443. يبقى ده مش هينفع. عمرها ما هتزيد بالرقم ده، غلط. يبقى سي غلط. for each increase 1321 جرام. لا طبعا، هو ده ايه؟ ده سنتيمتر سكوير مش جرام، اليونت غلط. يبقى ايه؟ فاهمين ولا مش فاهمين؟ هي اول حاجه طلعت صح على طول. إحنا فهمناها، احنا جبناها من اللي هي ايه؟ كل انكريز 1 جرام، كل ما ازود 1 جرام كل ما الايه هتزيد بالرقم ده. بس فاهمين ولا مش فاهمين؟ انا رغيت كتير. فهمتوا من الشرح ده كله ولا لا؟
لو حد مش فاهم تمام. طيب كويس الحمد لله. معلش انا عارف فصصتها لك اكنها حته استفندي، وعمال افصصها لك حته. ماشي يلا كل بقى بألف ولا وجه. ماشي. لا. ماشي. ماشي. نمبر 10. نمبر 4. بس يمكن. نجمع كله تمام. ماشي. نمبر كام؟ نمبر 11 بقى. ماشي. بيقول لي in the XY plane above points B Q R and T ادي B في البي B Q R and T ماله lie on the circle. ماشي. lie on the circle والcenter O. تمام. The degree measures of angle BOQ. BOQ الانجل دي صغننه دي. البي او كيو كام؟ حطها ايه؟ تعالى ناخد اي الوقت كده. ماشي. خدها هنا بكام؟ ناخدها 30. يبقى بي او كيو 30. الحته دي 30. اكتبها اكتبها هنا تحت كده 30 عشان مش باينه، بس الانجل الصغيره دي 30. طيب والايه والانجل الثانيه ار او تي 30. ما هو الاثنين ار اتش كل واحده منهم 30. ار او تي اللي هي الانجل دي اهي، دي عشان بس ايه 30. يبقى دي 30 ودي 30. طب ما ده وات از راديان. ناخد بالنا من كلمه راديان. ميجر اوف انجل كيو او ار. كيو او ار. طيب ده دلوقتي كله 180. ماشي. 180 ليه؟ لانها ايه ستريت لاين. الستريت لاين الصم بتاع كل الانجل فيه 180. هنا 30 وهنا 30 يبقى 60. يتبقى كام من ال 180 دي؟ المفروض دي تبقى 180 ماينس ايوه 30 و30 اللي هي 30 بلس 30 تطلع كام؟ 120. طيب كويس قوي كده. 120 دي هنشوفها بقى فين؟ انا عندي الانجل 120. انا عندي الديجري. هنكتب بس الرول بتاعتنا. الديجري اوفر 180 ايكوال راد اوفر باي. هي الديجري ميجر اوفر 180 اوفر الراد ايكوال راد اوفر ايه باي. الديجري عندي بكام؟ 120 اوفر 180 ايكوال الراد اللي هي اكس مثلا اللي انا عاوزها اللي هي ماشي اوفر باي. تمام. ماشي. هنلاقي الزيرو كنسل الزيرو. نعمل ديفايد 6 اقرب حاجه ليهم هما الاثنين. ماشي. ايوه. ايوه الناس اللي لسه مش عارفه ده ريد اكزام يا جماعه. معلش انا ايه ما اعرفش. انا ابتديت اوفيشال وكانت نيتي اكمل اوفيشال. لقيتوا الطلبات متجهه ناحيه الريد. قلت خلاص ماشي. مش ماشي. فده اكتوبر انترناشونال سوري اكتوبر 2019 يو اس اي. ماشي. هنا ده هتبقى 12 اوفر 6 يبقى 2. 18 اوفر 6 تبقى ايه 3. وهنعمل ايه اكس اوفر باي. خلاص يبقى الاكس بس 2 اوفر 3 باي باينه اهي. 2 اوفر 3 باي يبقى ايه سي. تمام. تاني هنا هو بيقول لي تاني عشان في ناس بتقول لي ممكن تاني. تاني ماشي. دلوقتي الانجل كيو او بي او كيو 30 وار او تي 30. ار او تي 30 يعني دي 30 ودي 30 ودي كلها على بعضها 180. يبقى 180 ماينس ال 30 بلس ال 30 ماينس الصم بتاعهم هما الاثنين هيديني ايه؟ ماينس 60. يبقى 180 ماينس 60 تديني 120.
طيب يبقى الانجل دي كلها الكبيره دي كلها 120، بس هو عاوزها بالايه؟ هو عاوزها كيو او ار اهي اللي انا جبتها 120، بس عاوزها بالايه؟ عاوزها بالراديان. طيب تمام. بدل بالراديان يبقى انا ايه هستخدم الرول ان اي انجل بالديجري اوفر 180 ايكوال الراد الانجل بالراديان اوفر ايه باي. فهتبقى ايه 120 دي انجل الديجري اللي انا جبتها اوفر 180 ايكوال اكس اوفر باي. اكس دي اللي انا ايه الراد اللي انا عاوز اجيبها، لو عاوزها الراديان ميجر. طيب الزيرو كانسل الزيرو بقت 12 هعملها ديفايد 6 وايه و18. ايوه ده رول. ايوه ده رول. تمام. ايوه دي رول اللي انا بجيب بيها ايه اللي هي الترانسفورم ما بين الديجري والراد، اي حاجه فيها. تمام. نكمل. فهنا هوت ايه لو مديها لي بالراد وعاوزها ديجري، لو مديها لي ديجري وعاوزها راد. تمام. نيجي بعد كده ايه اللي هي دي هتبقى اوفر 6 اوفر 6 يبقى 12 اوفر 6 يبقى 2، 18 اوفر 6 تبقى 3، يبقى الاكس بكام؟ 2 اوفر 3 تايمز الباي، بس يبقى سي. تمام يا جماعه. الرول ده بستخدمها في حاله الترانسفورميشن ما بين الايه التحويل ما بين الديجري والراد. تمام. اللي هو بيسأل. تمام فاهمين كده؟ اوكي. طيب ده 11 12 بقى. ماشي. اول حاجه what value of exercise equation above. اول حاجه قبل ما ابتدي في سؤال زي ده، ماشي، ايه اللي انا اعمل ايه؟ اللي انا اعمل اللي انا ايه هبتدي ايه اخد الزيروز اوف دينومينيتور. الزيروز اوف دينومينيتور. ماشي. انا خلاص اهو نقلت سؤال 12، اسالوني في السؤال اللي قبليه. ماشي. تمام وقلت تمام وكلكم قلتوا تمام. طيب هنا ايه اجيب الزيروز اوف دينومينيتور. الزيروز اوف دينومينيتور عندي اللي هو ايه؟ الاكس ماينس 3 ده استحاله يساوي زيرو. ليه؟ ماشي. يعني ده بدل ما اكتبه هنا هكتبه ده اساويه بزيرو. المفروض لو ايه ده نوت ايكوال زيرو، يعني المفروض ليه؟ لان لو سويته بزيرو هتبقى 1 اوفر 0 undefined، وده الاخر نوت ايكوال زيرو قبل ما اعمل سوليوشن او اعمل اي سولف. ليه؟ يبقى كده الاكس نوت ايكوال كام؟ 3. نجيب الاوبزيت ساين لده وادي نيجاتيف 3 الناحيه الثانيه تروح بوزيتيف 3، والاكس نوت ايكوال كام؟ نيجاتيف 3 من هنا. دي نيجاتيف 3. ليه؟ لان اكس بلس 3 هودي ال 3 الناحيه الثانيه تروح بالنيجاتيف، يبقى اكس نوت ايكوال نيجاتيف 3 واكس نوت ايكوال 3. يبقى اكس ما بيساويش ولا 3 ولا نيجاتيف 3، يبقى ايه غلط ودي غلط قبل ما اعمل سوليوشن. واضح الكلام؟ يبقى لازم اتاكد الاول ان الدينومينيتور خلاص من ايه؟ نوت ايكوال 0. تمام. الدينومينيتور نوت ايكوال 0 اللي هي ماينس 3 و 3. تمام يا جماعه؟ تمام. مش بتساوي زيرو ليه؟ اللي بيسأل ليه قلنا ما بتساويش زيرو، لأن هي إيه؟ لأن لو سويناها بزيرو هتبقى 1 أوفر زيرو. أي حاجة أوفر زيرو undefined. ماشي؟ أي حاجة أوفر زيرو undefined. واضح الكلام؟ فبالتالي لازم الدينومينيتور ده ما يساويش زيرو، نوت ايكوال زيرو. فقلنا x minus 3 نوت ايكوال زيرو، يبقى الاكس نوت ايكوال 3 أهو. ده x نوت ايكوال 0 وده اللي هي ايه اكس بلس 3 نوت ايكوال 0، يبقى الاكس نوت ايكوال ايه نيجاتيف 3 لان وديت ال 3 الناحيه الثانيه تروح بالنيجاتيف. يبقى كده استبعدت ايه الايه ال 3 اللي هي دي، والنيجاتيف 3 اللي هي ايه استبعدتهم. تمام. هيبقى الانسر عندي بي او سي. طيب اعمل ايه بقى؟ هبتدي بقى. ماشي. عاوز اتخلص من الدينومينيتور ده بقى. ماشي. اتخلص من الدينومينيتور ده ازاي؟ هعمل ملتبلاي مع اكس سكوير ماينس 9 على جنب كده، اكس سكوير ماينس 9 عباره عن 2 براكت. حد عارفهم؟ اكس واكس. ها. واحد ايه 3 واحد 3 واحد نيجاتيف واحد بوزيتيف. طب هم دول. يبقى انا هعمل ملتبلاي الايكويشن كلها في ايه؟ اكس سكوير ماينس 9 بحيث ما يبقاش فيه دينومينيتور خالص اللي هي اكس ماينس 3 اكس بلس 3. طيب حلو قوي كده. بنعمل ايه بقى؟
هنا لما اعمل ملتبلاي هتبقى 4 اكس سكوير، 4 مع اكس سكوير ماينس 9 اهي، هعملها اوفر عشان ما تلخبطوش نفسكم. انا هعمل هنا ملتبلاي اكس سكوير ماينس 9، ده هيكنسل ده، وهنا ماينس 2 اكس اوفر اكس بلس 3 اكس سكوير ماينس 9. طب ما اكس سكوير ماينس 9 هيبقى اكس ماينس 3، وهنا 1 اوفر اكس ماينس 3 اعمل ملتبلاي اكس سكوير ماينس 9. ماشي، نعمل سمبليفاي بقى، اكس سكوير ماينس 9 راحت مع اكس سكوير ماينس 9 كنسلت بعض، هيتبقى فوق ايه؟ 4 اكس سكوير. طيب هنا هنلاقي اكس بلس 3 هتروح مع واحده من دي، هيبقى اكس ماينس 3، اكس ماينس 3 ملتبلاي في ده. ماشي، يبقى هنا اهوت هتبقى 2 اكس ملتبلاي اكس ماينس 3. ماشي، ايكوال ده هيكنسل ده، هيتبقى واحده بس اللي هي اكس بلس 3، يبقى الريزلت هنا هتبقى ايه؟ اكس بلس 3. تمام، نعمل ديستريبيوشن، هتبقى هنا اهوت 4x سكوير minus 2x سكوير plus 6x equal x plus 3. طب هنا 4x سكوير و 2x سكوير يبقى ايه؟ 2x سكوير. ماشي، وهنا ايه؟ 6x هندخل الاكس ايه؟ في 3 الناحية التانية، تبقى نيجاتيف x نيجاتيف 3 equal 0. حلو، يبقى ايه؟ التشويس بتاعتي 2x سكوير plus 5x minus 3 equal 0. 6x minus x يعني 5x equal 0. يبقى المفروض 2 bracket equal 0، 2x و x، 1 ب 3، 1 ايه؟ 1، 3 times 1 3، يبقى ايه؟ هتبقى هنا البوزيتيف وهنا ايه؟ النيجاتيف. يبقى ايه؟ الاكس ديت عمرها ايه؟ الاكس المفروض تطلع نيجاتيف 3. اجي ابص على نيجاتيف 3، ده انا كنسلتها. خد بالك، شفت بقى ليه انا كنسلت من اول نيجاتيف 3؟ لانها طلعت لي، فكده نجلكت النمبر ده، يبقى ده نجلكت لانه ما ينفعش يساوي ايه؟ يبقى 2x minus 1 هي الايه؟ اللي بزيرو، يبقى 2x minus 1 equal 0، يبقى 2x equal 1، ودينا النيجاتيف 1 الناحيه الثانيه، يبقى الاكس بهاف. طيب اكس بهاف فين؟ سي. طيب ديت طبعا الايه الحل ده ايه؟ الستبس طويله بس يعني ايه مضطرين ايه نحلها بالشكل ده. ماشي، سبستيتيوت سبستيتيوت، يبقى انا عملت اول حاجه فكرت. ماشي، آه... تمام، هقول لكم بقى. ماشي تمام، مفيش مشكله. آه... هو في ايه؟ طيب كده تمام. ماشي، هنبتدي. انتوا بتسالوني ايه نعيدها تاني. ماشي مفيش مشكله. what value of x as well as the equation above. اول حاجه الدينومينيتور not equal 0، يبقى الاكس not equal 3 والاكس not equal كام؟ opposite sign، اعكس الساين بتاع ده واعكس الساين بتاع ده. x not equal 3 و x not equal negative 3، يبقى هنا negative 3 اكنسله وال 3 اكنسله، ما ينفعش، يبقى الانسر لا اما بي لا اما سي. طيب هبتدي بقى ايه؟ هعمل ملتبلاي كلها في اكس سكوير ماينس 9. واحد بيقول لي ممكن اعمل سبستيتيوت. ماشي، اجرب السبستيتيوت. انا ايه في سيكشن ايه 3. ماشي، فايه فممكن ايه اجرب السبستيتيوت، بس بدل ما احلها سولفنج مفيش مشكله. اللي بيعرف الحسابات تمام، اللي ما بيعرفش او بيتلخبط ايه هيضطر يعمل ايه؟ الستبس ديت. ماشي، هنا هوت. ماشي، عشان ايه نجيب بقى الاكس والكلام ده كله. هنبتدي نعمل ايه بقى؟ نتخلص من الدينومينيتور، يبقى اكس سكوير ماينس 9 هنعمل ملتبلاي فيها، ونعمل ايه؟ ملتبلاي هنا اهوت برضه في اكس سكوير ماينس 9 تبقى تكنسل مع اكس بلس 3. ممكن نعمل حركه ثانيه، ممكن نعمل ايه؟ اعمل اكس ماينس 3 تحت وفوق، بحيث اخليها اكس سكوير ماينس 9 اكس سكوير ماينس 9، وهنا اعمل ملتبلاي اكس بلس 3 تحت وفوق. يعني ايه؟ ممكن اقول اور طريق تاني، اللي انا ايه هاخد دي تاني ثانيه، اخد المساله دي اهي كوبي. ثانيه واحده اهي. ماشي، اللي احنا خدناه ده ننقلها تحت اهو ايه، ونشوف بس نعمل ايه ازاي. بدل ما اعملها ملتبلاي اعملها ايه؟ ايه بدل ما اعمل كده
هبتدي بقى اعمل ازاي؟ انا عاوز دي تبقى اكس سكوير ماينس 9، يبقى هعمل ملتبلاي في اكس ايه اهي 4 اكس سكوير اوفر اكس سكوير ماينس 9 زي ما هي ماينس 2 اكس، هنا اكس بلس 3 اروح اعملها اكس ماينس 3 تايمز هنا وتايمز هنا، بحيث يبقى ايكوال دينومينيتور. الدينومينيتور ايه زي بعض، سيم دينومينيتور. ايوه جميل. ايكوال هنا 1 اوفر اكس ماينس 3. يبقى انا هعمل ايه؟ هعمل ملتبلاي اكس بلس 3 هنا واكس بلس 3 هنا. تمام كده. كده خلاص بقى الدينومينيتور كلهم ايكوال بعض، يبقى هاخد ايه بالنوميريتور بس، يبقى اكنسل كل الدينومينيتور، ده مع ده مع ده، كله كنسل مع ده. ماشي. هيبقى ايه 4 اكس سكوير ماينس 2 اكس ملتبلاي اكس ماينس 3 ايكوال كام؟ اكس بلس 3. ابتدي بقى اعملها زي ما عملت فوق اهي، تلاقي نفس الكلام اهي. فوق انا عملت ايه 4 اكس سكوير ماينس 2 اكس اكس ماينس 3 ايكوال اكس بلس 3. تمام. رحت عملنا ايه ديستريبيوشن، ال 2 اكس ملتبلاي اكس يبقى 2 اكس سكوير، و2 اكس ملتبلاي نيجاتيف 3 يبقى بوزيتيف 6 اكس، وهنا اكس بلس 3. هنودي الاكس مع الاكس بالنيجاتيف، يبقى 6 اكس ماينس اكس 5 اكس، وال3 تروح الناحيه الثانيه بالنيجاتيف يبقى نيجاتيف 3. بقى كان عندي ايكويشن كوادراتيك 2 اكس سكوير بلس 5 اكس ماينس 3 2 براكت 2 اكس واكس، واحد ايه 3 واحد 1. ماشي. هاخد الايه 3 هي البوزيتيف عشان انا ايه الميدل بالبوزيتيف، فهتبقى ايه 3 تايمز 2 يبقى 5، وهنا نيجاتيف 1 تايمز اكس يبقى نيجاتيف 1، يبقى 6 وايه وماينس 6 اكس ماينس 1 اكس يبقى 5 اكس. تمام. اللي احنا كنا بنعملها كده ايه، يعني مثلا 2 اكس واكس، وهنا ايه 3 هنا سوري هنا 1، هنا تبقى 3 وهنا 1، انا اعملهم تايمز بعض هتبقى هنا 6 اكس وهنا اكس. هو انا عاوز بقى الميدل يكون 5 اكس، فاحنا يبقى لازم ال 1 دي تبقى بالنيجاتيف، يبقى لازم ال 1 تبقى بالنيجاتيف والايه وال 3 بوزيتيف بس. فعشان كده ايه هناخدها ايه نيجاتيف اكس عشان تديني 5 اكس. فاهمين ولا مش فاهمين؟ فخلاص طلعت لي الاكس بهاف والاكس بايه بنيجاتيف 3، نيجاتيف 3 نيجلكت يبقى الاكس بهاف. واضح ولا مش واضح؟ تمام. دي نمبر ايه 12 سي. طيب نخش كده خلاص دي. انا افتكرت تاني عشان يعني ايه شوف طيب دي نمبر 5. نمبر ايه ماشي. ماشي هنا اهو نمبر 13. ماشي. نمبر 13 بيقول لي ايه right circular cone. طيب right circular cone has volume 1 over 3 باي، يبقى cubic feet. الفوليوم بتاع الكون بكام؟ الفوليوم بتاع الكون هو نفس الفوليوم بتاع السلندر بس 1 over 3. هو يعني طب يعني ايه يعني وضحتها يعني الفوليوم بتاع السلندر باي ار سكوير اتش، يبقى 1 over 3 باي ار سكوير اتش. الفوليوم بتاع السلندر باي ار سكوير اتش، يبقى الفوليوم بتاع الكون 1 over 3 باي ار سكوير اتش. هو قال لي الفوليوم بتاع الكون 1 over 3 باي، يبقى 1 over 3 باي equal 1 over 3 باي. نكمل الكلام بس الاول عشان نشوف جايز نكتب الار او الاتش. and a height 9 feet. الهايت 9 feet. ايه الهايت ده؟ الهايت اللي هي الاتش، يبقى ار سكوير زي ما هي، الهايت ب 9. تمام. هنلاقي ايه؟ هنلاقي كده اهوت 1 over 3 باي كنسلت 1 over 3 باي بقى 1 هنا. تمام كده يا جماعه؟ تمام. يبقى ايه 1 over 3 باي مع 1 over 3 باي يبقى يكنسلوا ايه؟ بعض. هتبقى 1 equal 9 ار سكوير. نعمل over 9 over 9 يبقى ايه ال 9 كنسل ال 9
ماشي، يبقى ار سكوير 1 اوفر 9، يبقى الار بكام؟ حد يقول لي الار 1 اوفر ايه؟ 3. 1 اوفر 3 تبقى ايه؟ ايه. تمام. واضحة ولا مش واضحة؟ تمام. طيب نكمل. نمبر 14. مم. Which of the following is equivalent to r bar 2 over 5 root r where r is greater than 0؟ الار بوزيتيف بتاعي. طيب دلوقتي الروت الار دي معناتها r بار الانسايد اوفر الاوتسايد، يعني 1 اوفر 2. ماشي، ف 1 اوفر 2. طيب انا عندي دلوقتي r بار 2 اوفر 5 ملتبلاي r باور هاف، يبقى اعمل ايه؟ r باور 2 اوفر 5 بلس هاف. ايوه اعمل ايه؟ طيب تمام. دول different denominator، يبقى اعمل فيهم ايه؟ اعملهم تايمز بعض تحت، يبقى 5 تايمز 2، واعمل كروس فوق، يبقى ده تايمز ده وده تايمز ده. يعني انا هاخد ايه؟ 2 تايمز 2 بلس هي الساين اللي في الميدل دي بلس 5 تايمز 1، تطلع كام بقى؟ ار 4 بلس 5 بقى 9 اوفر 10. خلاص والله عرفنا دي يبقى 9 اوفر 10 خلاص، يبقى ار بار 9 اوفر. فاهمين ولا مش فاهمين؟ مم. تمام كده؟ في حد مش فاهم؟ تمام. نمبر 15. ثانية واحدة. تاني انهي؟ 14 ولا 15؟ انا لسه ما قلتليش 15، لو عاوز 14 تاني. لو قلت عماد، ها ممكن تاني ايه؟ ماشي ماشي ماشي، بيقول لي معلش ممكن تاني 14 بس، نشوف 14 تاني بسرعة. ماشي. هنا r بار 2 over 5 روت r يعني r بار هاف، فهتبقى ايه؟ r تايمز ال r، يبقى بعمل بلس للاكسبوننت. ماشي، الباور اعملهم بلس، يبقى 2 over 5 بلس 1 over 2. دول different denominator، اعمل ايه؟ اعملهم تايمز بعض، يبقى 5 تايمز 2 واعمل كروس مالتيبليكيشن فوق. 2 تايمز 2 و5 تايمز 1 بينهم بلس. 2 تايمز 2 4، 5 تايمز 1 5، 4 و5 4 بلس 5 9 over 5 تايمز 2 10. 9 over 10 r باور 9 over 10 تبقى t. فاهم ولا مش فاهم؟ انا عملناها different denominator. تمام. نيجي بقى ايه نمبر 15 بقى خلاص. ماشي. Scientists tested a group of adults age 30 to 85، من 30 ل 85. تمام. الجروب بتاعي من ايه الايدج beliefs. ماشي. The group shows the quadratic function s which models. ماشي. ايه بقى؟ their scores on a language test as a function of their age x in years. Which of the following could be defined as؟ طيب أول حاجة، ماشي، أول حاجة دي الماكسيمم فاليو. ليه؟ لأنها عاملة إيه؟ كيرف كده لفوق، يبقى دي ماكسيمم إيه فاليو. يبقى إيه الماكسيمم فاليو؟ اللي هي النيجاتيف، اللي هي الكوفيشنت بتاع الإكس سكوير نيجاتيف. نيجاتيف هنا، نيجاتيف هنا، نيجاتيف هنا. لا ده كله نيجاتيف. دي غلط، دي بوزيتيف ما تنفعش دي. يبقى إيه يبقى لا إما إيه لا إما بي لا إما سي. تمام. ماشي، أنا ما عنديش إيكويشن. ماشي، ما عنديش ايكويشن. ايوه ماشي. انا شايف الناس بتكتبها تمام، صح. الايكويشن مش موجوده في الجراف. طب ابتدي بقى اخد ايه بقى؟ ابتدي احدد بوينتس من على الجراف، مثلا ايه؟ اقرب من البوينتس اللي هو مديها لي
لا اما 55 لا اما 50. هنشوف الماكسيمم فاليو فين. اعلى فاليو نبتدي ايه نتحرك بيها بالايه بالرولر بالمسطره. هنا مثلا تقريبا كده. ماشي، نجيبها شويه كده. وبعد كده ايه نيجي بقى نعملها اهوت. يعني تقريبا ايه 50 وشويه. يعني هو فوق ال 50، فوق ال 50 بشويه. تمام، فوق ال 50 بشويه. اه طيب يبقى ايه، او ممكن اقل سنه. هنشوف اقل ولا قد. لا هي ممكن اقل سنه. تمشي على 50 او يمشي اقل. اقل سنه حاجه بسيطه. يبقى هنا اولا 55 ماشي عند اكس 50. عند اكس 55 سوري هتبقى approximately قرب ال 50 او اقل سنه. فايه اما الاكس 55 هيبقى ده ايه كانسل. فهتبقى approximately ايه 50. طب هنا اكس 55 هتبقى الايه 5 سكوير هتدي تقل. هتبقى ايه مش 50 مش 50. تبقى 54 وبوينت حاجه او 54. فتبقى طبعا ايه ما تنفعش. ماشي ايه ما تنفعش. ماشي. ونفس الكلام ال 55 هتقل شويه صغيرين عمرها ما هتوصل ل 50. يبقى اقرب حاجه لل 50 او ال 49 او حاجه دي هي بي. يعني هي الكيرف عندي ايه طالع مقرب من ايه من ال 50. مقرب من 50 يعني ايه يبقى هنا هو هتبقى عند الايه دي. ماشي واضح الكلام. لان هي ديت هتبقى ايه 50 والرقم صغير قوي اقل منه يبقى الانسر بي. واضحه ولا مش واضحه؟ تمام يا جماعه. تمام كويس. في حد في حاجه تمام كويس نخش على اللي بعدين. دي نمبر 15. حلو. نخش بقى في الجريدن. نمبر 6. ماشي نكمل. اصبر بس هنا on 210 mile trip. يبقى دي المسافة اللي بيديها لي. دي الديستنس. ماشي دي يعني. ماشي دي الديستنس بتاعي 210 ايه miles. طيب كاميرون drove at an average speed 60 mile per hour. تمام. يبقى السبيد الأولاني بتاع الكاميرون ديت سبيد 1 ماشي كام 60 مايل بير اور. وايه تاني for the first x hour. التايم t1 التايم بتاعه x hour. ماشي. طب انا كده ممكن اجيب الديستانس بتاعت الحته دي الاول قبل ما اكمل الكلام. ازاي؟ انت عندك السبيد ديستانس اوفر التايم. يبقى انا كده دلوقتي ايه انا عاوز الديستانس يبقى سبيد ملتبلاي ايه تايم. تمام. يبقى الديستانس اهي السبيد عشان بس الايه السبيد ماشي distance over التايم. over التايم. تمام. distance over التايم يبقى distance speed times time. يبقى الديستانس الاولاني عباره عن a speed times time يبقى 60x. نكمل بقيه الكلام. فين بقى x hour. He then completed the trip driving at an average speed مره ثانيه 50 mile per hour. يبقى speed الثاني 50 mile per hour. ماشي. for the remaining y hours يبقى التي بتاعتي التاني y hours. برضو الديستانس التانية هتبقى كام؟ 51. 51. طيب هو ايه for the remaining y hours if x equal to 1 ال x ب 1
ماشي. what is the value of y؟ طب انا عندي التوتال ديستانس دي، الديستانس كلها 210. تمام، يبقى 210 دي عباره عن ايه؟ عباره عن 60x بلس 50y. طب ما الاكس قايل ب 1، اف اكس ايكوال تو 1، خلاص ماشي. الاكس ب 1 يبقى ايه؟ هتبقى الاكس دي ب 1، هتبقى ايه؟ 50y ايكوال، هنودي دي الناحيه الثانيه تروح بالنيجاتيف، تروح الناحيه الثانيه بالايه؟ بالنيجاتيف. يبقى 210 ماينس 60، مع 60 تروح الناحيه الثانيه بالنيجاتيف، يبقى 50y ايكوال 150. طيب يبقى اوفر 50 اوفر 50، يبقى الواي بكام؟ 3. تمام. واضحه ولا مش واضحه؟ الواي تمام ب 3، لان ال 50 هتكنسل ايه؟ ال 50 اهي، 50 كنسلت ال 50، وهنا الزيرو كنسل الزيرو، 15 اوفر 5 يبقى 3، يبقى الواي ب 3. واضحه يا جماعه ولا مش واضحه؟ وجبنا السبيد ديستانس اوفر تايم، منها قدرت اجيب الديستانس الاولانيه وقدرت اجيب الديستانس الثانيه، والتوتال ديستانس 210، يبقى ايه؟ 60x بلس 50y ايكوال 210. بس وقايل الاكس ب 1، فرحنا ايه؟ ريبليس الاكس ب 1، فبقت 210 ماينس 60 ايكوال 51. يبقى كده ايه؟ يبقى تطلع 150، نعملها اوفر 50 اوفر 50 تديني واي ب 3. تمام، كويس. نخش على اللي بعدين، نمبر 17. بيقول لي في 17 in the equation above what is the value of z when w equal to w2. ماشي، يبقى 2z w سكوير يعني ايه؟ 2 سكوير يعني 4، 4 times 2 8. ماشي، انا هقول minus 3 w يعني 2 minus 10 equal 2z. تمام. دلوقتي ادي 4 و2، 4 times 2 8z minus 6 minus 10 يبقى minus 16 على طول equal 2z. انا كده هخلي الزد مع الزد والنمبر ايه؟ لوحده، سايد لوحده، صح كده؟ هتبقى هنا هو 8z minus 2z يبقى كام؟ اهي equal نيجاتيف 16، اوديها الاذر سايد بوزيتيف 16. هتبقى ايه؟ انا عندي دلوقتي 8z minus 2z يبقى 6z equal كام؟ 16 over 16 6 over 6 عشان اقدر اجيب الزد بكام. ماشي، هتبقى ايه؟ ماشي كده هنلاقي ال 6 كانسل ال 6، نعملها اوفر كام بقى؟ الاثنين، الاثنين ينفعوا اوفر ايه؟ 2 اوفر 2. ماشي، يبقى الزد بكام؟ 16 اوفر 2 8. ماشي، وايه؟ و6 اوفر 2 3، يبقى 8 اوفر 3، يبقى الانسر 8 اوفر 3، يبقى الزد ايكوال 8 اوفر 3. فاهمين ولا مش فاهمين؟ مجرد عملنا سبستيتيوت بالايه؟ بالدبليو 2، فطلعت لي الايكويشن اللي فوق ديت اللي احنا كاتبينها ديت اهي. بعد كده رحنا ايه؟ بعد ما الدبليو 2 قلنا ايه؟ يبقى 8 زد ايكوال الكلام ده ماينس 16 اللي هي 3 تايمز 2 6 ماينس 10 ماينس 6 ماينس 10 يبقى ماينس 16 ايكوال 2 زد. فنودي 2 زد الناحيه الثانيه يبقى 8 زد ماينس 2 زد ب 6 زد ايكوال بوزيتيف 16، وعملنا اوفر 6 اوفر 6، 16 اوفر 8 ديفايد 2 و6 ديفايد 2 يبقى 8 اوفر 3. تمام؟ ها، تمام يا جماعه؟ 17 تمام؟ تمام. نخش بقى ايه؟ ماشي. 18. كده ماشي. هارد مين بس؟ الناس بتقول هارد، هارد ايه بس اللي هي نمبر 18؟ في ناس بتقول لي نمبر 18 هارد، هارد ليه؟ تعال نشوف. إيه اي روت يا جماعه، اي روت ماشي وجنبها اكسات وحاجات زي دي، هنودي الروت الاذر سايد. لازم الروت يبقى في سايد لوحده وبقيه الحاجات في سايد تاني. الروت لوحده، يعني انا كده دلوقتي x minus 3 equal كام؟
نيجاتيف 2 روت اكس يبقى بوزيتيف 2 روت اكس. تمام؟ حلو كده؟ يبقى ايه؟ دي الخطوه ستيب 1. يبقى انا الروت بوديه الاذر سايد، فهو بالنيجاتيف 2 روت اكس يبقى وديه الناحيه الثانيه بوزيتيف 2 روت اكس. طب ما زال الروت موجود، عاوز اكنسله. هو انا كنسل الروت ازاي؟ اعمله سكوير. صح. اعمل ايه؟ باور 2. اعمل ايه؟ باور 2. فهنا اكس ماينس 3 سكوير عباره عن ايه؟ اكس سكوير ادي الفيرست سكوير، فيرست تايمز سكند تايمز 2 يبقى ايه؟ ماينس 3 تايمز 2 يبقى ماينس 6 اكس. يبقى تاني فيرست سكوير اكس سكوير، فيرست تايمز سكند تايمز 2 يبقى اكس تايمز نيجاتيف 3 تايمز 2 يبقى نيجاتيف 6 اكس. بعدين سكوير سكند يبقى ايه؟ 9 بوزيتيف 9 لان نيجاتيف 3 سكوير بوزيتيف 9. هنا سكوير 2 4 سكوير الروت، كنسل الروت اصلا يبقى اكس. ماشي يبقى 4 اكس. خلاص ودي الايه؟ 4 اكس السايد التاني بقت اكس سكوير ماينس 6 اكس ماينس 4 اكس بلس 9 ايكوال 0. وديتها بالنيجاتيف يعني؟ وديتها بالنيجاتيف. طيب هتبقى ايه؟ اكس سكوير ماينس 6 اكس ماينس 4 اكس وماينس 10 اكس بلس 9 equals 0. كده 2 brackets equals 0 x و x 1 و 9 عشان الملتبلاي بتاعهم 9 والبلس بتاعهم 10. ماشي. ايه انا عاوزهم بالنيجاتيف. يبقى نيجاتيف نيجاتيف عشان ايه؟ نفس الساين. يبقى الاكس مره ب 1 دي اللي كاتبها صح، او الاكس مره بكام؟ عكس الساين اوبوزيت ساين بتاع ده، او اكس ايه؟ ب 9. يبقى الاكس ب 1 او بايه؟ او ب 9. تمام ولا مش تمام؟ ماشي. واضحة كده ولا لأ؟ أيوة 1 أو 9 الاتنين صح. طبعا. تختار لا إما تكتب 1 لا إما تكتب 9. طيب 1. طيب حلو صح كده. طيب كويس صح ماشي. هنا احنا قلنا الانسر لا اما 1 لا اما ايه 9. تمام. في بقى ايه ملحوظه لا ايه بس عشان نشوف. احنا دلوقتي ودينا ده الروت صح. الناس اصحاب فاهمه معايا كويس. ودينا الروت الناحيه الثانيه وديناه بالايه؟ بالبوزيتيف. تمام. ف 2 روت اكس ايكوال اكس ماينس 3. طيب حلو قوي. لو الاكس ب 1 هيبقى الروت بالنيجاتيف ولا لا؟ يبقى ده ما ينفعش. ماشي. يبقى كده صح زي ايه؟ الناس واخده بالها من الصح صح. يبقى هنا الاكس ايه؟ ما تنفعش. نجلكت ده ساعتها. ليه؟ ليه نجلكت؟ لان هي بصوا هنا اهو، مش احنا قلنا هنا اهو اما وديت الروت الناحيه الثانيه قلنا ستيب 1 قلنا اكس ماينس 3 ايكوال 2 روت اكس. اه الروت دايما بوزيتيف، فلو حطينا الاكس بايه؟ 1 هيبقى 1 ماينس 3 نيجاتيف. هو الروت بنيجاتيف؟ لا يبقى كده ما ينفعش. يبقى كده نجلكت ايه؟ ال1. يبقى الانسر ايه؟ 9. جميل جميل. ايوه صح صح الله ينور عليك. تمام كويس الناس مصحصحه معايا. تمام. ايوه حته تريك. ماشي. تاني احنا قلنا الانسر لا اما ايه؟ لا اما 1 لا اما ايه؟ 9. ال1 اساسا هنجلكت. ماشي. لان هو هيخليها اصلا بايه؟ هيخلي الروت بالنيجاتيف واحنا قايلين ان الروت دايما ايه؟ بوزيتيف. اي روت بوزيتيف. فايه؟ فكده ايه؟ نجلكت ال1 يبقى ما بقاش غير ايه؟ 9. يبقى الاكس ب 9 بس. فاهمين؟ ايوه. اوكي كله فاهم كده يا جماعه؟ ما هي 1 احنا قلنا 1 او 9 بس 1 ما ينفعش في الاكزامبل زي ده عشان ايه؟ عشان حته ايوه اللي هيخلي الروت بالنيجاتيف فبالتالي ما ينفعش.
يبقى الانسر الوحيده هي 9، مش هنكتبها ايه 1 او 9، هنكتبها 9 بس. تمام كويس. دي رقم كام دي؟ 18. اوكي ماشي. 20. 19 لسه صح. 19. If the xy is the solution to the system of equation above, what is the value of x؟ طب ما دي سهلة قوي، لأن دي الإيه، هو عاوز الإكس يبقى عاوز أكنسل الواي، أكنسل الواي واحدة بوزيتيف واحدة نيجاتيف، يعني أعمل آد، مفيش حاجة غير كده، أسهل حاجة. ها هتبقى 2x والواي كنسل مع الواي يبقى ايكوال 5. يبقى الإكس بكام؟ نعمل أوفر 2 أوفر 2 يبقى الإكس بكام؟ 5 أوفر 2. إيزي مفيهاش حاجة، مجرد بس إيه عملت إيه؟ الإكس 5 أوفر 2 أنا عملت آد للتو إيكويشن، لأن هي الواي والنيجاتيف واي كنسلوا بعض، يبقى 2x equal 5 يبقى ايه اوفر 2 اوفر 2 يبقى الاكس 5. واضحه؟ تمام كويس. ايه دي؟ ايوه 5 اوفر 2 هي 2.5 خلاص. اذا دخلنا ال 20 يعني الناس بتجاوب 20. تمام. طيب in the equation above k is constant if the equation has infinitely many solutions. اتفقنا كذا مره، بعيدها كذا مره. infinitely many solution، انا واقف قصاد مرايه، ارفع ايدي هشوف ايد مين؟ شوف ايدي. ماشي، احرك ايدي الناحيه التانيه، ايدي الشمال، الاقي ايدي برضه قصاد المرايه شايفها. يبقى كل حركه انا بعملها بشوفها في الناحيه التانيه. تمام. يبقى هنا الايه النمبر الملتبلاي الاكس هنا 2k. 2k هي الملتبلاي الاكس، وهنا الاكس بكام؟ النمبر الملتبلاي اكس 1، يعني 2k equal 1. يبقى الكي بكام؟ اوفر 2 اوفر 2 هاف. بس مركزين ولا مش مركزين؟ اهي 2k تايمز x وهنا 1 تايمز x، يبقى 2k ايكوال 1، يبقى اوفر 2 اوفر 2، يبقى ايه الرقم مع بعض، ال 2 كانسل ال 2، هتبقى k ايكوال هاف. تمام. تمام كويس. سهله ايزي برضه، مش فاكر اللي فهم ان فات من السوليوشن خلاص. المفروض السؤال ده يعني بيتكرر كتير. ايوه. العفو. ماشي. تمام. ايوه المرايه، انت انفيت لي سوليوشن مرايه. تمام. على فكره في كلمه تانية ايه بديل لانفيت لي ايه من سوليوشن. هو ساعات بيستخدمها، ساعات ما يقوليش، لو حب يلعب ايه يغير لي في كلمه انفيت لي من سوليوشن، ما يجيبها ازاي؟ يبقى ايه more than one solution. ماشي. ده يلخبطك، ده يوجهك في اتجاه تاني. ما بس خد بالك هي لينير، يعني باور 1 باور كله باور 1. فهي يبقى مور ذان وان سوليوشن، يبقى كده شغال ايه انفينيتلي سوليوشن. ممكن حاجه تانية، ممكن يجيبها بطريقه، بدل ما يقول لي مور ذان وان سوليوشن، يعني في بعض امتحانات الريد ما يجيبليش انفينيتلي سوليوشن. ماشي، اللي بيحل امتحانات الريد هتلاقيه ياخد باله ان ايه ساعات يروح قايل لي مور ذان وان سوليوشن. طيب ساعات في امتحانات الريد ودي منتشره كتير قوي بتيجي حاجه تانية ايه؟ ها true for all values of x. ماشي، الايكويشن true for all values of x. تمام. يبقى true for all values of x نفسها infinite solution. يعني ايه ده الدلع؟ يعني ايه؟ زي مثلا واحد اسمه احمد يقول له حماده، يقول له ايه بس بس ميدو ماشي. فاهم؟ يبقى ايه احمد حماده ميدو. بس كده. ماشي. فايه
فinfinitely many solution هي more than one solution هي true for all values of x the same كله زي بعض مراية. واضح الكلام؟ دي الأسامي اللي إيه بتيجي فيها. تمام؟ اتفضلي. تمام كده؟ فاهميني ولا لأ؟ مم. أوكي، ها، في حد بيسأل؟ طيب اتفضلي. استنكت إزاي؟ في حد إزاي؟ طيب دلوقتي في حد بيسألني سؤال بس بيقول هنا معلش، هو بره الإيه الإكزام ده بيقول لي لو عندي x minus 3 all to the power of 2 ماشي؟ زي مثلا equation يعني equal 0. طب ما كده هيطلع إيه؟ هيطلع نفس السوليوشن يعني. يعني لو احنا بنسأل على ليه ايكوال 0 هيطلع لي 1 سوليوشن. واي سوري اكس ايكوال 3 الاكس ب 3 السوليوشن واحد. طيب is this a distinct root parabola؟ ما كده هتطلع لي ايه؟ روت واحد اللي هي الاكس ب 3. لكن لو عندي ايه اتنين فاليوز، ما انا عندي دلوقتي السوليوشن مش هو بيبقى فيه ايه more than one solution. يعني دي جايه منين؟ جايه من ايه؟ الايكويشن اكس سكوير ماينس 6 اكس بلس 9 ايكوال 0. تمام؟ دي النوع بيقول لي لا اما ايه 2 سوليوشن، لا اما 1 سوليوشن، لا اما ايه نو سوليوشن اللي هي في الكوادراتيك ايكويشن. اي ما انا كتبتها اكس سكوير ماينس 6 اكس بلس 9 ايكوال 0. دي 2 سوليوشن او 1 سوليوشن او ايه او نو سوليوشن. طيب الايه الرول اللي كنت بستخدمها اللي احنا كلنا عارفينها بي سكوير ماينس 4 اي سي ماشي. لو هي greater than 0 يبقى ده 2 solution. لو b square minus 4ac less than 0 يبقى no solution. لو b square minus 4ac equal 0 تبقى 1 solution. تمام؟ يبقى انا حسب ايه الرول. طب ايه هي الاي والبي والسي؟ هي جايه من الايكويشن دي ax square plus bx plus c equal 0. يبقى ايه؟ دي الرول اللي انا بشتغل بيها. الايكويشن وايه اللي هي زي اكس سكوير ماينس 6 اكس ايه بلس 9. واضح؟ فدي هتطلع لي ايه؟ الايكويشن هتطلع لي ايه؟ السوليوشن واحد اللي هي 3. تمام؟ وممكن اعرفها على طول من غير ما اعملها فاكتورينج. ماشي؟ بما ان انت كملتي بقى ايه او مومو، ما اعرفش ولد ولا بنت مومو ده اسمك ايه او اسمك ايه؟ ماشي. هنا الايه ماشي. طيب خلاص. ايه في طريقة تانية اللي انت ممكن تاخد ايه بقى؟ مم. هقول لكم عليها. إيه دي انا مألفها اللي انا باخد هاف الكوفيشن بتاع الاكس، اخد الهاف بتاعها ماشي عشان اعرف اذا كان 1 سوليوشن ولا لا. دي تنفع بس في ال 1 سوليوشن. الهاف بتاعها كام؟ نيجاتيف 3. ماشي. اعملها سكوير اسكوارها. ماشي اعملها سكوير تطلع كام؟ 9. لو طلعت لي هي ايه الابسوليوت فاليو يبقى ده 1 سوليوشن على طول. يبقى سكوير هاف النمبر ده بنفس ماشي الهاف بتاعه وبعدين سكوير يطلع لي الابسوليوت فاليو يبقى ده 1 سوليوشن على طول بدل بي سكوير ماينس 4 اي سي ايكوال 0. هاف الاكس سكوير يديني ايه الابسوليوت ايه فاليو على طول. تمام على طول اسرع يعني. يعني مثلا لو عندي ايه هنا مثلا فور اكزامبل اهي اكس سكوير ماينس هنقولها بقى ايه 4 اكس بلس 4 نفس الكلام. هاف الايه هاخد هاف الايه الاكس. هاف الاكس تبقى كام؟ نيجاتيف 2 سكوير تبقى 4.
يبقى هو طلع لي هو الابسوليوت، يبقى 1 سوليوشن على طول. الهاف بتاع الاكس واعمله سكوير يطلع لي الابسوليوت، يبقى ايه؟ يطلع لي 1 سوليوشن. واضح؟ تمام ماشي. انا قلت بس ايه. تمام اوكي، نكمل بقى بقيه الامتحان. احنا كده خلصنا ايه؟ سيكشن 3 الحمد لله. نمبر ايه 8. ماشي، نخش على اللي بعده. سيكشن 4 بقى، نمبر 1 نطلع. ماشي، بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 1. The graph above shows Khan family أو the Shen family ده water usage over 40 weeks. ماشي. During which of the following periods was the family water uses above 750 gallon per week. ماشي. تمام. above 750 يبقى نعمل ايه بقى؟ هاخد الايه رولر كده ماشيها فوق ايه ادي 715. ماشي. طيب انهي بيريود بقى؟ ماشي، انزل واشوف كده. بس خلينا هنا زي ما هي. ماشي، هناخد بقى البيريود سوري الانترفال، يعني الانترفال. الانترفال اللي هو من عند اللي بعد ال 20 بشويه صغيرين، اللي بعد اللي فوق الاكس، اللي هو فوق اللاين اللي انا عامله فوق 750، اللي بعد الايه لغايه قبل ال 28، يعني هو الانترفال ده. ماشي، يبقى هو عاوز الانترفال ايه؟ بس الفتره دي اللي هي فوق اللاين ده، فوق ال 750، يبقى ما بين ال 22 مثلا و 27 او 26 حسب اهي الوحيده اللي فيها الكلام ده اهي سي. تمام، من 20 from week 22 to week 26. فهو بيقول لي ان هو ايه البيريودز بتاعته with the family water usage above 750 فوق ال 750 جالون. هي الجالون بير ويك اهو 750 اللي فوقه هم دول الحبه دول بس. فالحبه دول موجودين فين؟ ما بين ال 22 و 26. واضحه ولا مش واضحه؟ مم. تمام يا جماعه؟ اوكي تمام. نمبر 2. The distance between two locations on a map is 6 centimeter. 6 ايه؟ سنتيمتر. طب تمام، حلو قوي. If 1 centimeter on the map corresponds to an actual distance of 15 ايه؟ mile. يعني 1 سنتيمتر على الماب ماشي corresponding لكام؟ 15 ايه؟ مايل. ماشي، نكمل. What is the actual distance in miles؟ ماشي، هو عاوز الايه كام مايل؟ اكس، يعني اكس اللي هو المايل. مايل مايل. ماشي، كام مايل between ايه two locations، والمسافة بينهم اساسا كام؟ سنتيمتر. 6 سنتيمتر. ما ايه distance between two locations 6 سنتيمتر. هو عاوز الايه الاكتوال اللي هي المسافة الحقيقية. تمام. هتبقى كروس مالتيبليكيشن، يبقى ايه هتبقى 1 تايمز اكس equals 6 تايمز 15، تبقى على طول كام؟ 90. كالكوليتر طبعا معانا. ممكن شيفت سولف، ممكن ايكويشن عادي كروس مالتيبليكيشن، اي حاجه انت عاوزها. ماشي، فالمهم تطلعها صح.
6 باي 15 يبقى 9. كده يا جماعة؟ تمام. واضحة ولا إيه؟ حلو. تمام؟ بس عشان ما تتعلق بعد إيه شوية. ها كله تمام؟ قولي لي تمام خلاص عندي. تمام طيب. ماشي. نخش على نمبر إيه؟ نمبر كام بقى ده؟ مش أنا قلت تمام؟ رجعت تاني قبل لسه هبتدي. طيب تقولي ممكن ريبيت تاني؟ تاني. هنا the distance between two locations on a map is 6. يبقى ده ايه المسافة ديت مش ريل. اوكي مفيش مشكلة. if 1 centimeter on the map corresponds to an actual distance 15 mile. يبقى 1 سنتيمتر ايه قباله ايه 15 ايه مايل. يبقى ايه المفروض ده بالسنتيمتر برضو. يبقى 6 سنتيمتر قباله كام مايل. ايه اللي ايه what is the actual distance in mile between the two location. التو لوكيشن عندي في الماب 6 سنتيمتر. يبقى في الاكتوال هتبقى x مايل انا مش عارف كام. هنبقى cross multiplication 1 times x equals 6 times 15. يبقى تطلع 90. تمام يا بسمله؟ تمام. عملناها ايه cross multiplication. ماشي. نخش بقى نمبر 3. بيقول لي ايه store received a shipment of 1000 MP3 player. ماشي تمام. هنشوف بقى ايه يبقى مديني التوتال 1000. ماشي اهو ده MPC ايه player 4 of which were defective. 4 منهم ايه defective عندهم بايظين يعني. If an MP3 player is randomly selected from the shipment, what is the probability that is a defective? هو قايل لي ايه 4 منهم طلعوا defective. طب البروبابيلتي عبارة عن ايه؟ عاملاها زي الفراكشن بارت اوفر الهول. عاملة زيها بالظبط. يعني ايه؟ البارت عندي كام؟ 4 اوفر الهول كلهم كام؟ 1000. يبقى 4 اوفر 1000 تديني كام؟ 0.004 اللي هي ايه؟ ايه؟ تمام ولا لا؟ هو عاوز البروبابيلتي بتاع الديفكتيف. الديفكتيف اللي هم 4 من ال 1000 يبقى 4 اوفر 1000. يبقى 4 اوفر 1000 يبقى 0.004. يبقى الانسر ايه؟ واضحه ولا ايه في مشكله؟ تمام يا جماعه؟ تمام. ها؟ مش بيكتب. اوكي خلاص. تمام. طيب هنا the function f is defined above. What is the value of f of 20؟ substitute مش اكتر يعني عن ايه عن كل x ب 20. هتبقى 20 f of 20 يبقى equal 20 plus 0.25 times 20. ماشي close البراكت ده. ماشي times 20 multiply 50 minus 20. كلها على الكالكوليتر مش محتاجة يعني حسابات كلها. تطلع كام؟ حد حسب؟ كالكوليتر معانا؟ هتطلع 170. ازاي؟ احسب عدل. عماد احسب عدل عماد. هي اساسا 170 مش موجودة. ايوه كده 750. ايوه تمام. ماشي 750 تطلع 750. يبقى الانسر ايه؟ سي. احسبها تاني تأكد. 20 plus 0.25 multiply 20 ايه هو bracket 50 minus 20 يعني 6. واضحة؟ حسابات بس. مم.
تمام. نمبر 9 4 خلاص. ماشي. طيب، ثانية واحدة. ماشي. اه بس. طيب هنا هو بقى. ماشي. بيقول لي ايه؟ which of the following expression is equivalent to 2 multiply AB minus 3 plus 2. طب ماشي distribution مش اكتر. ماشي. ده تايمز ده تايمز ده. تمام. يبقى هنا ايه؟ 2AB وبعد كده ايه؟ مم. ماشي. 2AB وبعد كده minus ايه؟ 6 اللي هي 2 times 3 يبقى minus 6 plus 2. يبقى ايه؟ يبقى 2AB minus 4 minus 6 plus 2 يبقى minus 4. يبقى الانسر ايه؟ B. تمام. 2AB minus ايه؟ 4. واضحة ولا مش واضحة؟ سهلة. ما فيهاش حاجة يعني. مجرد بس ايه؟ عملنا distribution لل2 في البراكت في AB وفي minus ايه؟ 3 وبعد كده ايه؟ عملناهم اد ايه؟ تمام. تمام يا جماعة؟ ماشي. نكمل. نمبر ايه؟ 6. What number of 20% greater than 60؟ What number يعني ايه؟ نعمل translate يعني x. is يعني equal. 20% يبقى x. What number يعني x. is يعني equal. 20% greater than ايه؟ 60. 20% greater than يعني increase by 20%. يعني إيه؟ زيها زي increase by 20%. يعني 1 plus 20 over 100 multiply 60. يبقى تاني. What number يعني x. is يعني equal. 20% greater than يعني increase by 20%. يعني هي زيها زي increase by 20%. تمام كده. يبقى ده هتبقى 1.2 multiply 60 تبقى كام؟ 70 ايه؟ 2. تمام. 72 دي تبقى ايه؟ B. واضحة ولا مش واضحة؟ مم. واضحة يا جماعة؟ تمام. نخش على اللي بعديها. نمبر 7. ماشي. The graph of y equals 3x minus 5 in the xy plane is a line. What is the slope؟ الله ده بسيط أوي، ده تتحل على طول. الواي أساسا إيه اللي هي ام اكس بلس بي، والام اللي هي السلوب معروف، والبي اللي هي الواي انترسبت. دي البديهيات يعني حاجة إيه؟ ماشي المفروض عارفينها. يبقى السلوب على طول ب 3. يبقى الإيه؟ الام ب 3. ام اكس الام ب 3. واضحة ولا مش واضحة؟ تمام. تمام. نخش نمبر ايه؟ هنا مفيش خلاص. نمبر 10. تمام كده.
رقم النمبر حاجة واضحة في الجراف تاني واضحة كده. نمبر 8 بيقول لي system of equations consists of quadratic equation اللي هي بارابولا ماشي and linear equation ادي line اهو ماشي. The equation in this system are graphed in the xy plane above. How many solutions does the system have? السوليوشن هو ال points of intersection اللي هو اللاين مع البارابولا. points of intersection لاين مع بارابولا. شوف بقى اللاين والبارابولا بيعملوا مع بعض intersection في كام بوينت؟ ده السوليوشن. ادي واحدة ادي التانية. ويبقى ايه تاني؟ يبقى ايه السوليوشن للسيستم بتاع الايكويشن هو الانترسكشن ما بين اللاين والايه؟ والبارابولا. بس يبقى الانسر كام؟ المفروض 2 بوينتس. يبقى الانسر سي. واضح ولا مش واضح؟ تمام. اوكي يا جماعه؟ ماشي. اه هنا الايكويشن دي ماشي هنشوفها بقى ايه مع بعض هنا هو آه ماشي نكمل. A tree had a height of 6 feet. يعني ال 6 ده بالايه؟ بالفيت. When it was planted. The equation above can be used to find how many years. N يبقى N دي ايه؟ years. طب هو ينفع نقول feet plus years؟ ما تنفعش. يعني ال 2 دي بتعبر عن ايه؟ feet per year. صح ولا لا؟ تمام. عشان year تكنسل year تبقى feet زي feet. ويبقى ال 14 دي feet اكيد. ويبقى ال 14 دي feet. ماشي. اهي how many years and it took the tree to reach a height of 14 feet. Which of the following is the best interpretation of the number 2. احنا جبنا كل حاجه فيه. هو عاوز ال 2 يعني ايه؟ الفيت بير يير. ادور على كلمه الفيت بير ايه؟ بير يير تبقى فين؟ هنا ايه النمبر اوف years؟ لا انا عاوز الفيت بير يير. It took to 3 to double height. لا. الافريج نمبر اوف feet that the tree grow per year. ادي ايه النمبر اوف feet؟ ادي النمبر اوف feet grow ماشي per year. يبقى feet per year. feet per year يبقى ايه؟ يبقى بي. لغايه دلوقتي بي صح. ماشي. اي انا اعملها خلاص كده. هنا height feet ماشي when the tree was 1 year old. لا ده 1 year. لا انا عاوزها per year مش ايه اما كانت 1 year. the average number of years. لا برضه انا عاوز الفيد بير يير. ماشي. فكل دول ما ينفعوش. يبقى الانسر الصح هو ايه؟ هو بي. تمام. اللي هو انهي ايه اللي دي رول ثابته؟ مش فاهم سؤالك. وضح كده انا مش فاهم انت قصدك ايه. هي دي اليونتس. هي لعبه يونتس. هنا ايه؟ هنا قايل لي ده فيت وده years. يبقى ده لازم يكون ايه؟ فيت. يبقى تبقى بلس فيت. ما ينفعش فيت بلس يير. فهتبقى ايه؟ النمبر الملتبلاي في الييرز ده اللي هي 2 هتبقى ايه؟ فيت برير. عشان يير يكنسل اليير تبقى فيت بس. ايوه. ما هو الريزلت لازم تبقى فيت رخر. تمام. ما انت حسب انت ماشي ازاي. ما هو اليونتس كلها ماشيه فيت. وهنا years ما ينفعش فيه بلس years. يبقى لازم تبقى النمبر ده زي ده فيت. يبقى ازاي اخليه فيت؟ يبقى لازم اقول له فيت بير يير عشان الير يكنسل الير تبقى فيت وبلس فيت تديني فيت. تمام. واضحه. تمام. ماشي. نمبر ايه؟ 12. Resident of a town was surveyed.
10 صح؟ Resident of the town was surveyed to determine whether they are satisfied with the concession stand at the local park. Random sample of 200 residents. فإيه؟ عندي العدد كام؟ 200 resident was selected. ماشي؟ all 200 يبقى أنا خدت إيه راندوم سامبل يعني عينة 200 بس من إيه؟ من الريزيدنت من السكان. was selected all 200 residents and 87% said they was selected said they are satisfied. Based on the information, which of the following statements must be true? Of all town من كل التاون residents. وانا خدت كل التاون resident. اول حاجه دي الجمله دي بالسنتنس دي. ماشي. اللي بيسال يا جماعه احنا هنحصل خلاص الساعه 12. ماشي بتوقيت مصر. ماشي. تمام من 10 ل 12. of all town residents. هو انا كده بقول ايه؟ جبت كل التاون ريزيدنتس ولا خدت راندوم سامبل منهم؟ خدت راندوم سامبل منهم ايه 200. يبقى اول حاجه دي من تكوينه الجمله نفسها غلط. ماشي مظبوط. عشان اوف اول من كل التاون ايه ريزيدنت هيقول لي بقى ايه 87 عارف يدي لك بقى ايه تموين يعني خليك بقيه الكلام ايه يمشي تمام. 87% said would say they are satisfied. ما هو اللي قال لك ايه said they are satisfied ماشي بس هو عاوز ايه هو قال 200 ما قالش all town. تمام. تعالى بقى نشوف النمبر ايه دبل اي. if another random sample هو خد random sample تاني ولا هو خد random sample 200؟ هو قال لي if another random sample of 200 يعني شايف ادي ايه من بدايه السؤال نفسه غلط. سوري من بدايه الانسر نفسه غلط. مفيش خد another random sample هو 200 مفيش ايه another يبقى اي غلط ودبل اي غلط يبقى نيزر. ماشي الانسر ولا اي ولا دبل اي. تمام واضح. واضحه يا جماعه. تمام. مم. مم. ماشي نمبر ايه صغيرة بس ماشي. ماشي اوكي انا كده كده ببعت يا جماعه الفايل على التليجرام. ماشي انا كده كده ببعت الفايل نفسه على التليجرام. لو بصيتوا في الفايلز الموجوده القديمه بتاع كل السيشنز اللي خدناها ده سيشن نمبر ايه 7 هتلاقي ايه السيشنز كلها موجوده البي دي اف بتاعها القديمه كلها من 1 ل 6 و7 ان شاء الله برضه ايه بنحطه في الجروب بتاع التليجرام. تمام. هنا هو بقى ايه in the xy plane the graph of y equal x plus 3 intersect the graph of y equal to x minus 6 as the points of the with the coordinate a و b. What is the value of a؟ يعني هو بيقول لي ان الايه الواي هي الواي فايه فالاكس بلس 3 هي 2 اكس ماينس 6. ماشي. على طول شيفت سولف او اودي الاكس مع الاكس والنمبر مع النمبر على طول يبقى 2 اكس ماينس اكس يبقى ايه شيفت سولف ايكوال او 2 اكس ماينس اكس على طول ايكوال كام؟ ها 3 بلس 6 يعني الاكس ب 9 سي صح كده؟ او خليها شيفت سولف هي من غير مش محتاج حتى تبع كالكوليتر على طول. تمام دي صح بس. نكمل نمبر 12. حلو ماشي.
12 بقى بيقول ايه which of the following could be the equation for the line of best fit for the data shown in the scattered plot above. طيب اول حاجه ده بوزيتيف ايه سلوب. تمام. يبقى ايه تمشي، بي تمشي، سي ما تمشيش، دي ما تمشيش عشان نيجاتيف نيجاتيف. يبقى سي ودي خلاص نيجلكت. تمام. يبقى الانسر سي ودي نيجلكت عشان في نيجاتيف هنا وفي نيجاتيف هنا. تمام. نيجي بقى لا اما ايه لا اما ايه بي. ماشي. ممكن اخد بوينت ايه واضحه مثلا عليها واعمل سبستيتيوت على طول سريع. عند الايه عند الاكس مثلا ب 5 الواي تطلع ب 15. اكس 5 الواي ب 15. فهنا هتبقى ايه هنشوف بقى ايه انهي اللي تطلع ايه الكلام ده او قريب من 15 مش لازم. هم، ماشي نشوف هل هتطلع ايه ولا تطلع ايه بي. ماشي. هنا هوت الاكس بايه ب 5 5 تايمز 3 15. تمام. 15.8 وهنا 5 تايمز 8 يعني الاولانيه دي 15.8. تمام اللي هي نعمل سبستيوت اكتبها هنا عشان برضو ايه تبقى فاهمين. انا عملت عند الاكس 5 خدت البوينت دي فين هوت عند اكس 5 هتبقى ايه المفروض الواي ب 15 ابروكسيمتلي. فهنا 3 تايمز 5 بلس 0.8 تبقى 15.8 يعني قريب. طيب هنا برضو الاكس 5 والواي ب 15 نشوف ايه انهي اللي فيهم قريب من 15 هي دي متهيألي ايه. هنشوف بقى ايه هنا اهوت ادي 0.8 تايمز 5 بلس 3 يبقى دي 4 4 و 3 7. لا ده يبقى هي ايه عشان هي ال 15 بوينت حاجه يبقى هي ايه. فاهمين؟ يبقى انا ايه بصيت على اللاين لقيته بوزيتيف سلوب. فكده استبعدت سي ودي اللي هم ايه اللي هم النيجاتيف اللي موجودين هنا. ادي النيجاتيف اهو ده وده استبعدتهم خالص سي ودي. يبقى الانسر لا اما ايه لا اما بي. هاخد اي بوينتس على الايه عليهم فاخدتها مثلا واضحه. ال5 وبالها ايه 15. تمام. فايه الاكس 5 والواي ب 15 هبتدي سبستيتيوت عن الاكس 5 والواي ب 15 لقيتها الاولانيه 15.8 الثانيه ايه تطلع 7 يبقى ايه الاقرب هو ايه 15.8 ايه 50 يبقى ايه تطلع بايه. تمام. تمام. دي نمبر 12 نطلع نجيب 13. نجيب 13. ماشي. طيب what is the solution to the equation ايه above. ماشي. طيب هنعملها ايه شيفت سولف ايكوال ولا هنمد ايدينا في حاجه ولا تتعب نفسك. الكمبيوتر معاك وسكشن 4 اهي اهو ده اسمه سكشن 4 على طول. شيفت سولف ايكوال على الكالكوليتر. ماشي. نطلعها كده بالكالكوليتر 8 ماينس روت الفا براكت الاكس اللي هي الفا براكت باور 2 الفا كالكوليت اللي هي الفا ايه كالكوليت براكت 4 بلس روت اكس باور ايه براكت تاني باور 2 شيفت سولف ايه تطلع الاكس بكام. تعرف تعملوها ولا لا؟ تمام. ماشي. في حد بيقول لي الاكس ب 16 ازاي؟ ده نسيت تكتب الباور 2 مثلا لا هي ايه؟ ها هي فوق. ايوه. تمام. تمام يا جماعه. تمام. ايوه. خلاص يبقى الايه الانسر ايه؟ ماشي بي. واضحه. تمام. نخش نمبر ايه 14. fish hatchery has 3 tanks for holding fish before they are introduced into the wild. تمام. 10 fish waiting less than 5 hours. طيب يبقى انا كده دلوقتي الايه نقول مثلا الفيش
النمبر بتاعه. ماشي. أو إيه نقول النمبر للفيش والإيه والويت. ماشي. الويت بتاعه. ماشي. هنا عددهم 10 فيشز. الويت بتاعهم كام؟ less than 5. 10 fishes less than 5. ماشي. اللي بعديه less than 5. تانك ايه 11 fish weight at least 5 ounces but not more than 13. يبقى ايه 5 و 13 الويت ما بين 5 وايه و 13. نكمل. ماشي. present in the tank. 12 fish weight more than كام؟ راحت من فئة more than 13. تمام. كويس كده. are placed in tank C. Which of the following could be the median of the weight؟ تمام. of the 33 fishes. طب دول عددهم فعلا 33. 1 و 2 و 3 ودي 3 يبقى 33 فعلا. طب النمبر عندي n ب 33 يعني odd. في رول للميديان n في حالة الاود. الميديان حالة الاود بيبقى ازاي؟ n plus 1 over 2 term. يعني ايه؟ 33 plus 1 over 2 term يبقى term number كام؟ 34 over 2 يبقى ايه؟ 17. term number 17. term number 17 فين بقى؟ هنبتدي ادي 10 وادي 11 يبقى 21 يبقى 17 في هنا يبقى 17 هنا. في الويت من كام لكام؟ من 5 ل 13. يبقى 17 ده في الويت من 5 ل 13. يبقى الويت عندي ما هو بيتكلم عن الميديان في حالة الويت. ماشي. اخد انهي رقم اللي في الانترفال دي؟ اللي هي ال 8. تمام. هناخده اللي هو ال 8. اللي هي ال 8 هي اللي موجودة جوه الايه؟ الانترفال. 4.5 بره 3 13.5 بره ال 15 بره يبقى هو الانسر ايه؟ 8. تمام يا جماعة؟ ماشي. واضحة؟ تمام. كده الحمد لله رب العالمين النهارده على خير. خلصنا الحصة إيه النهاردة ونكمل على خير الامتحان بكرة على خير إن شاء الله في نفس ميعادنا من الساعة 10 للساعة 12 مساء بتوقيت مصر. تمام. تمام. بالتوفيق إن شاء الله يا جماعة. باي باي. باي باي.